السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب المرحلة الثانية قسم اللغة الإنجليزية الدراسة الأسمائية. نرحب بكم أجمل ترحيب ونقول لكم رمضان كريم عليكم يا رب ويعاد عليكم كل سنة ويتقبل أعمالكم هذا الشهر الفضيل. اليوم عندنا يونت جديد اللي هو يونت السابع. What is this for؟ What is this for؟ هذا السؤال عادة استخدم أنا أريد أتكلم أقول شنو هذا الغرض هذا الشيء لمن هذا الشيء يستخدم. عندكم بالصور مثل ما تشوفون هاي بالصورة عندنا استخدامات بسيطة مثل بعض المفردات البسيطة اللي هي مثل pocket calculator هي الحاسبة اليدوية، cell phone مثلا، والتليفون، الكامكوردر. طبعا كاتبكم تحت كل واحد تحت كل اسم موجود التاريخ مالته، تاريخ صنعه كامكوردر. personal GPS for example اللي هو أداة تحديد المواقع personal GPS. اللي بعدها طبعا بعض المفردات ممكن تفيدكم. اللي بعدها اللي هي عندكم كاتب بعض الجمل بالكمبيوتر يوسج استخدامات الحاسوب، وقدامها بعض ظروف التكرار اللي هي مثل often اللي هي معناها غالبا، sometimes بعض الأحيان، أو hardly ever قلما، و never اللي هي أبدا. فأنا أستخدم هذا الكمبيوتر مثلا أقول I use computer. I often use computer to send emails. أنا غالبا ما أستخدم التليفون الحاسوب لغرض مثلا إرسال رسائل إلكترونية مثلا. I sometimes use a computer for example for watching movies مشاهدة الأفلام مثلا. I hardly ever use a computer for example for video chatting. I never use computer to read the news for example. فهاي بعطيكم ظروف تكرار أمام كل واحد جملة تخليه فصح. فهي ما شرح لكم الموضوع بشكل عام، لكن الغرض منه إنه شنو ممكن أنا أقدر أستخدم من الحاسوب من الكمبيوتر. شنو استخدامات الحاسوب؟ استخدم الحاسوب بغرض إرسال رسائل، مشاهدة تليفونات، مشاهدة أفلام، مثلا تعلم لغة، مثلا ممكن أقرأ جريدة أو أقرأ تقرير على الأنواع الجوية إلى آخره. بالصفحة اللي بعدها اللي بالجرامر فوكس هي infinitives and gerunds for uses and purposes. استخدامات الجرند بالinfinitives كيف إنه يكون استخداماتها يعني غرض من استخدامها على مود يبين شنو غرض استخدام الشيء معين. مثلا لما أعطيكم بالكتاب أعطيكم إياه هنا أنا يوضح لكم يعطيكم جملتين لشيء ما، وهذا الشيء ما بالكتاب ما أعطيكم فروقات and they are used interchangeably the infinitives و gerunds. I use my computer to send emails for example. I use my computer for sending emails. أنا أستخدم الحاسوب على مود أرسل رسائل. فهنا to send or for sending صارت يعني interchangeably. Some people use computers to play games. Some people use computers for playing games. Computers are often used to watch movies. Computers are often used for watching movies. فش بالكتاب نعطيكم إياه هنا باستخدامات infinitive و gerunds هنا صارت نفس الشيء، ماكو اختلاف معين، أي اختلاف ماكو. لكن احنا اكو بعض الاختلافات اللي تكون بسيطة بالاستخدام نحاول على الأقل يعني نوضحها لكم. إنه أكو اختلافات slight differences between how to use infinitives and gerunds على مود أبين شلون أبي أوضح الاختلافات. فgerund and infinitives are used to describe the purpose of someone or something. تستخدم الانفينيتيف والgerund على مود أبي أوضح شنو غرض استخدام شيء ما أو شخص ما. In English, gerunds and infinitives can be used to talk about the reason why we use or do something. why we use something ليش نستخدم شيء ما وإلما نستخدم هذا الشيء. فراح نمشي نعطي أمثلة نشوف هسه قدامكم مثل ما هاي بالصورة which is a cell phone هاتف. فبالجملة الأولى a cell phone is for calling, texting and browsing. تليفون يستخدم عادة للاتصال، لإرسال رسائل، لتصفح ويب سايت for example. لكن بالجملة الثانية شوفوها I use a cell phone to call, text and browse websites. هنا نشوف الأولى كانت استخدمت gerund، لكن الثانية استخدمت شنو infinitive. لو تشوفون هنا الأولى والثانية أكو اختلاف بسيط.
اللي هو هنا أنا بالكتاب هو مسوي كمية اختلاف، هذا ما مسوي معطيكم اختلاف، لكن أنا أعطيكم نوعا ما في شيء اديشن، إنه ليش أنا أستخدم الجيرند، ليش أستخدم لا انفينيتيف. بالأولى السيل فون is for calling texting browsing، أنا هذا الجيرند استخدمت عند أوضح استخدام شيء ما، اللي هو أنا السيل فون يعني يستخدم التليفون للاتصال، للاتصال للمراسلة للتصفح، فهنا أنا استخدم الجيرند. لكن بالثانية دا أوضح شخص يستخدم التليفون لغرض كذا، يعني ليش هذا الشخص ما، أو كان ال subject which is I use a cell phone. I use a cell phone to call, text and browse websites. هنا الاختلاف الثاني إنه دخل عادة إذا كان استخدام infinitive أستخدم إذا كان هناك عندي فعل هو use، وإذا كان هناك شخص human being. I use a cell phone to call, text and browse websites. فالفرق الأولى عن الثانية إن أنا for calling يعني joined بالثانية لا، هو الانفينيتيف. راح ناخذ أمثلة وراح تشوفون بعد. A gerund، شنو معنى الجيرند؟ واحد يسأل شنو معنى الجيرند؟ Gerund is a verb، هو كل فعل that acts like a noun. بسهولة to form a gerund or verbal noun. So a gerund or a verbal noun، يعني فعل نضيف له ing ويكون بمحل، يعني شلون نقول بمحل فاعل يعني. A gerund is a verb that acts like a noun. To form a gerund, adding ing to the end of the verb. To describe the purpose of something, we use gerund. For plus gerund اللي هو ing. بس الجيرند أنا بدي أعرفه مثلا شو أخلي أي فعل يضاف له ing، مثلا speaking، writing. مثلا نقول writing is a means of expressing one's emotions. فهنا speaking writing، خلينا مثلا كلمة writing هاي gerund وكانت محل subject، فقول writing is a means, is a way of expressing one's emotions. فهنا أي فعل يضاف له ing هيك راح يكون شنو gerund و acts like a noun مثل الاسم، بما أنه هو اسم ممكن يكون subject، ممكن يكون object إلى آخره. Examples. For example سؤال what is hair dryer for؟ What is hair dryer for؟ هاي سؤال علما يستخدم هذا مجفف الشعر. What is hair dryer for؟ hair dryer for علما يستخدم في مجفف الشعر. شو يقول؟ hair dryer is for drying hair. hair dryer is for drying hair. يستخدم الشعر لغرض شنو؟ يجفف الشعر. hair dryer is for drying hair. هنا نشوف خليت gerund ing for plus فعل ing for drying. ليش؟ دا أوصف شغل أو أهمية أو وظيفة أداة هاي hair dryer فد أداة يعني في شيء جماد. hair dryer is for drying hair. لكن شوف هنا أنا بكمل هنا همات. what is the program for؟ what is this program for؟ شنو أهمية، شنو هذا البرنامج يستخدم إلى شنو؟ هذا البرنامج يستخدم إلى شنو؟ شنو أهمية هذا البرنامج؟ شنو استخداماته؟ The computer program is for editing videos. The computer program is for editing videos. Again ده أوصف يعني شنو شيء ما، ده أوصف شيء ما which is a program. Computer program is for editing videos. نجي هسه للانفينيتيفز. انفينيتيف شنو الفعل؟ شنو معنى الانفينيتيف؟ قلنا الانفينيتيف سابقا هو كل فعل قبل to هو يساوي انفينيتيف base verb plus to. فانفينيتيف structure اللي هو to plus verb form to describe the purpose of someone use infinitive. نأدي غرض لشيء شخص ما يستخدم هذا الشخص ما يستخدم شيء ما، هذا استخدم infinitive. راح نشوف شلون هاكون المثال. What do you use hair dryer for؟ What do you use hair dryer for؟ السؤال. I use hair dryer. شوف I use hair dryer to dry my hair. أنا استخدم مجفف الهواء لكي يجفف، يعني أنا بدي أجفف الشعر. I use a hair dryer. I use hair dryer to dry my hair. I use hair dryer to dry my hair. Why did you go to the store؟ ليش ذهبت Why did you go to the store؟ ليش ذهبت للمتجر؟ Why did you go to the store؟ I went to the store to buy some milk. I went to the store to buy some milk. هنا أنا حسب الكتاب مالكم يعني ما نفرق ما بيناتهم، لكن يفضل هو إن أنا بيش تعابير إنه يستخدم الانفينيتيف ما يستخدم الانج.
ليش؟ لأن هنا بهذه الصيغة أنا دا أتكلم على نفسي أني أو شخص يستخدم أداة لغرض شيئا ما. يعني أنا أقول أنا ذهبت للمتجر لكي أشتري مثلا حليب. I went to the store to buy some milk. ما أقول I went to the store for buying some milk، يعني تكون كلمة غير مقبولة. بالكتاب نعطيكم إياها إنه لا عادي تستخدمها. فش أقول إن I went to the store to buy some milk. I use hair dryer to dry my hair. ليش خليت إن أنا to dry to buy؟ لأن أنا دا أتكلم عن شخص human being are using something are using something which is take infinitives. ما دا أتكلم على فقط عشان كنت أتكلم فقط عن hair dryer without subject، وهي ممكن نقول I أو أي شخص أو اسم صريح والفعل use. فكان أقول hair dryer is for drying hair، أو أقول I use أنا أستخدم hair dryer to dry my hair to dry my hair. لكن بعض الأحيان أكو تكون عندكم نوعا ما يعني تكون شوية مربكة where it gets confusing. You can still use for plus noun. for زائد الاسم to talk about the purpose of someone. بعض الأحيان أقدر أستخدم for زائد الاسم على مود أبين غلط شخص ما، وهذا الاسم ما ياخذ ing and now cannot be adjourned. Example: I bought a box of chocolates. أنا اشتريت علبة من شوكولاتة علبة مثلا for my husband. شوف هنا الhusband اسم، for أجا وراها بعد اسم، ما أقدر أخلي for وراها مثلا هنا يعني husband اسم خلينا نقول مفعول به ياخذ هذا ما ياخذ ing، فهنا تصير for plus noun. for plus noun على الرغم ان انا تكلمت انه قلت هنا اسم human being. I can use I bought a box of chocolates for my husband. I bought a box of chocolates for my husband. سنرجع نكمل لذلك هنا تشوفوها بالانفينيتيز في الجنرالز ما نفرقها بالكتاب. يعني computers are often used to watch movies. Computers are often used for watching movies. زين هنا أنا بعطيكم هو بعض الأمثلة. شوف هسه هذا بالمثال عندكم أول مثال satellites are used الأقمار الصناعية اللي هي صورتها. satellites are used to study the world's weather. نفسه تقول satellites are used for studying the world's weather. طبعا يعني كثير بحثت بها يوضحون انه الانفينيتيف هنا بهاي الصيغة لين انه احنا نقول استخدامات الستلايت لدراسة مثلا اجواء او جو العالم الى اخره. ايا كان هذا الاستخدام لشيء ما يستخدم الاي لكن اذا كنت انت تقول انسان يستخدم شيئا ما لازم تاخذ الانفينيتيف، راح تكون هي اكثر فورماليتي لما بدها تاخذ اكثر فورماليتي هم infinitive او تكون in order to. Satellites are used in order to study the world's weather. Like if you have more formality. فهنا أنا من أول وحدة شارح لكم إياها. مثلا عندنا النقطة الرابعة people use the internet. why ليش يستخدم الناس الانترنت؟ لأن شوف people use internet فلازم أخذ infinitive. People use internet for example to make travel reservations. يعني تسوون حجوزات يعني سفر travel. People use internet for example to shop online. GPS device is used for GPS ده أتكلم على it's something. It's not a human. GPS device is used for then it's something I use for. It's used for example يعني عندكم مثلا for studying. GPS device for example is for studying world's weather. For example for performing dangerous tasks. For example it could be for example tablet computer can be used for. طبعا هذا GPS device is used for also used for getting directions. لأن هاي النقطة الأصلية مالتها. GPS device is used for getting directions. Tablet computer can be used for example for shopping online.
could be هي كاتب لكم أكثر من واحدة ممكن تكون more than one combination is possible. فالمهم إنه الفكرة إذا كان أنا أتكلم عن غرض استخدام شيء ما أستخدم for. إذا كنت أتكلم عن أني كشخص أستخدم أداة معينة لغرض هذا الشيء أذكر أستخدم infinitive. بالكتاب ما نفرق بيناتهم. بالكتاب طلاب هنا ما نفرقها واضح. I use my computer to send emails. I use my computer for sending emails. بالكتاب ما نفرقها يعني ننزلها مثل ما هي. بس أنا حبيت أضيف لكم فقط هاي المعلومة. هنا هذا pronunciation syllable هذا ينترك ما أريده. كل pronunciation كل يونت أكو pronunciation ينترك. هاي بعض المفردات ممكن نمر عليها. منطيكم بعض المفردات نشوفوها وين ضمن يا column تشتغل. مثلا people who are into the computers. هذا مصطلح into something. people who are into something يعني مولعين به. مثلا نقول الأشخاص المولعين في الحاسبات. الأشخاص المولعين بالحاسبات شو نسميهم؟ people who are into the computers. مثل geek. كلمة geek شخص اللي كلش مهتم بالحاسبات ويحب الحاسبات وإلى آخره. hackers it could be people who are hackers. نانا ممكن تكون هنا تضاف hackers. technophile لأن هاي العبارة حلوة. شوفها technophile كل شخص technophile هنا technophile. type of computer hardware نوع من أنواع الكمبيوتر تكون hardware. مثل عندكم keyboard monitor mouse for example. keyboard monitor mouse. fun things to do with the computer شغلات ممكن أنت تسويها بحاسبتك مثل وكاتب لنا browse websites for example. For example, editing video, create slideshow, create song playlist. ممكن تسويها كلها بالأثناء الحاسوب. Things to do with mouse بالفارة مالت الحاسوب. شو شغلات ممكن تسوي بالحاسوب ليها مثل cut and paste, drag and drop اللي هو سحب بالفلات cut and drop ممكن. highlight text تشير على نص. open a file تفتح ملف. كليتها من الكيبورد ضمن التايب اوف كمبيوتر هاردوير يعني. فهاي بعض المفردات انه شلون توزعها. هاي العبارة حلوة تقولها geek والتكنوفيل ممكن هاي جديدة عليكم. تكنوفيل التكنوفيل هو كل شخص يحب الأمور التقنية. تكنوفيل. طبعا اكو بعض النقاط اللي هي ممكن لازم تكون الا listening يعني ما اقدر اني اثناء المحاضرة يعني لازم الا تكون اثناء المحاضرة. فما يصير انه ما اعرف شلون اسمع لكم اياه وشنو غلطه. فلين الوضع ما يتحمل يعني مو بالمحاضرة فما اقدر. كان المفروض انه اقدر اسمعكم الاوديو اللي خاص بكل محاضرة فما اقدر. قدر الإمكان أحاول أوضح بعض التعابير يعني ممكن تكون. عندكم محادثة بسيطة يعني conversation and give up. هيك أمور يعني conversation المفروض إنه أثناء المحاضرة نوضحها لكن هي محاضرة بس يعني اثنين تعليم عن بعد فما نقدر نوضحها مو في الصوتيات. اقراها I give up I can't figure this out لما أقدر figure out هو مصطلح معناها understand something. I give up معناه أنا أترك هذا الشيء. I can't figure out this out what is wrong. I'm trying to create a song playlist for my party on Saturday. playlist اللي هي قائمة بالأغاني playlist. I can help. It's really easy. First choose a new playlist from the menu. أول شيء علشان تختارين قائمة جديدة من الأغاني من القائمة menu. Here I see. Now type in the name of playlist, then go to your song file and choose the ones you want. But how do you choose the songs? Just drag them to the playlist. drag يعني فقط اسحبها. drag معناه يسحب. drag them to the playlist. Be sure to press these keys to highlight more than one song. أنا سيد ضل ضاغط على الكيز على المفاتيح. That was easy, thanks. Sorry coming on Saturday, of course, but don't forget to include my favorite songs and playlist. Okay. محادثة بسيطة.
راح يكون هذا نهاية الفيديو الأول، راح نكمل على الفيديو الثاني إن شاء الله ونرسلكم إياه.